دابا غادي نشوفوا لو كونديسيونيل باسي. الوغ مناش كيتكون لو كونديسيونيل باسي؟ بحال لي طون كومبوزي كيتكون من اوكسيليير زائد بارتيسيب. الوغ كيتكون من لوكسيليير avoir ولا être. فاش مصرف في لو كونديسيونيل présent زائد لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي عندي. مثلا انا باغا نصرف لو فيرب مونجي، قلنا نصرفو لو فيرب مونجي او كونديسيونيل باسي. اول حاجه خصني نعرف بعدا لو فيرب مونجي واش كيتصرف بافوار ولا باتر، وغنجرب مع راسي نقول واش تنقولوا جي مونجي ولا جو سوي مونجي. انتما عارفين بانه لو فيرب مونجي ما تنقولوا جو سوي مونجي، تنقولوا جي مونجي. اذا لو فيرب افوار زعما لو فيرب مونجي كيتصرف بلوكسيليير افوار. الوغ هنا غنطبقوا القاعده، مادام انه لو فيرب مونجي كيتصرف بافوار، دابا عرفنا الجواب ديالنا اللي هو النص. غنقبطوا افوار نصرفوه في لو كونديسيونيل بريزون كيف ما شفنا قبيله. لو كونديسيونيل بريزون ديال افوار هو اوري، داكوغ. زائد لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب مونجي شنو هو مونجي. على فان كتكون او اكسون. لي بارتيسيب باسي ديال اي فيرب دو بروميير جروب كلهم بدون استثناء في الاخر دائما لي فيرب دو بروميير جروب فيهم في الاخر او اكسون في الاخر ديالهم. لي فيرب دو بروميير جروب بارتيسيب باسي تاعهم فيه في الاخر او اكسون. صافي. وها حنا دابا حصلنا على لو كونديسيونيل باسي ديال لو فيرب مونجي، جوغي مونجي. اذا باش نعرف شنو هو لو كونديسيونيل باسي، هو لو فيرب افوار ولا اتر مصرف في لو كونديسيونيل بريزون بلس لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي بغيت نصرف. صافي. دابا نطبقوا القاعده. مثلا عطيناكم لو فيرب، نبقاو دائما مع البروميير جروب. عطيناكم مثلا لو فيرب مارشي وقلنا لكم صرفوه في لو كونديسيونيل باسي. اول حاجه شنو خصكم ديروا؟ عطوني بعدا هاد لو فيرب مارشي، عطوني لو بارتيسيب باسي ديالو. وانتم كتعرفوا بانه لي فيرب دو بروميير جروب كلهم لو بارتيسيب باسي تاعهم في الاخر كاينه او اكسون، كلهم كيساليو ب او اكسون. بقى ليا نعرف واش لو فيرب مارشي واش كنصرفو بافوار ولا اتر، وغادي نقول واش انا غنبقى مع راسي واش تنقولوا جو سوي مارشي ولا جي مارشي. بيان سور حنا تنقولوا جي مارشي. اذا مارشي كيتصرف بلوكسيليير افوار، وغنقبط افوار غنصرفو في لو كونديسيونيل بريزون. مثلا عندي جو افوار في لو كونديسيونيل بريزون. داكشي باش قبيله بديت لكم بلا افوار اتر هما الاولانيين، خصكم تحفظوهم هادو. وغنقبط افوار نصرفو في لو كونديسيونيل بريزون، غادي نقول جوغي. نضيف عليه لو بارتيسيب باسي اللي هو مارشي، جوغي مارشي، وغيعطيني جوغي مارشي. صافي. وغنبقى غاديه j'aurais marché, tu aurais marché, il aurait marché, nous aurions marché, vous auriez marché, ils auraient marché. يعني غنمشيو مع داك الترتيب اللي شفنا قبيله. نمشي دابا مثلا لي فيرب ديال دوزيام جروب، تا هما راه ساهلين، راه بحال مثلا لو فيرب شوازير. قلنا لكم صرفوا لو فيرب شوازير او كونديسيونيل باسي. اول حاجه نعطي بعدا شنو هو لو بارتيسيب باسي تاع لو فيرب شوازير اللي هو ديال الدوزيام جروب. تو لي فيرب ديال الدوزيام جروب لو بارتيسيب باسي تاعهم كيسالي في الاخر باي. هذا هو البارتيسيب باسي تاع لي فيرب ديال الدوزيام جروب، كلهم في الاخر فيهم اي بدون استثناء. وكيبقى لي نعرف واش لو فيرب شوازير باش كيتصرف واش بافوار ولا اتر. وغادي نقول واش حنا تنقولوا جي شوازي ولا جو سوي شوازي. حنا تنقولوا بيان سور جي شوازي. اذا لو فيرب شوازير كيتصرف بلوكسيليير افوار، داكوغ. وغنصرف لوكسيليير افوار في لو كونديسيونيل بريزون، وغادي نقول جوغي، وغادي نضيف عليه لوكسيليير غتعطيني جوغي شوا شوازي، داكوغ. فوالا. نمشي دابا ان اوتر فيرب. نمشي دابا هادو طريقه تطبقوا على جميع لي فيرب ديال الدوزيام جروب بنفس الطريقه على فان اي، وديك الساعه كتشوف واش افوار ولا اتر. دابا نشوفوا تروازيام جروب. تروازيام جروب كل فيرب وعنده لو بارتيسيب باسي ديالو، يعني ماشي كاع ما عندوش نفس سميتو. مثلا لو فيرب فولوار، نعطيكم بارتيسيب باسي تاعو بوفوار.
dire, lire, voir, faire, mettre, vouloir, pouvoir, dire, faire, savoir. Il ainsi de chez verbe, comme on le vouloir, pouvoir, dire, lire, voir, faire, mettre, savoir, partir, بحال بحال sortir, rendre, بحال بحال vendre. Alors, les participes passés تاعهم هما ماذا؟ vouloir عندنا هو voulu à la fin u, pouvoir pu, كلشي هادشي كيتحيد وكنضيفو فقط u, dire dit, lire lu, voir vu, faire fait, mettre mis, savoir su, sortir partir parti, sorti, rendre rendu, etc. يعني هنا في الترويزيام جروب يا اما غتكون ترمينيزون في الاخر فيها u او تي او اس صافي. الوغ هادو مثلا لو فيرب فولوار بنصرفو في لو كونديسيونيل باسي. انا لقيت انا جبت لو بارتيسيب باسي بقى لي لوكسيديير. غنشوف لو فيرب فولوار واش تنقولو جي فولو ولا جو سوي فولو. تنقولو جي فولو اذا غنصرفو مع لوكسيديير افوا وغادي نقول اوغي جوغي فولو. بيان سور غادي يكون هو هنايا بوفوار. تنقولوش لو فيرب بوفوار كيتصرف بلوكسيديير افوا غادي نقولو جوغي بو. هنا غيكون دير تنقولو جي دي ماشي جو سوي دي غادي نقولو جوغي دي. ليغ تنقولو تا واحد كيتصرف بلوكسيديير افوا غادي نقولو جوغي لو. فوار جي فو تنقولو جوغي. اغلبيه ديال هنا كيتصرفوا اغلبيه ديال شتو نقول القضيه اغلبيه ديال لي فيرب ديال اللي في الفرنسيه اغلبيه كيتصرفوا بلوكسيديير افوار. فير جوغي في. مي جوغي مي. D'accord. Savoir j'aurais su. Avoir. Partir sortir. Partir كيتصرف l'auxiliaire être. غادي نقولو je serai parti. sortir عنده جوج ديال لي زوكسيليير على حسب كيفاش استعملتيه. يا اما غادي نقولو j'aurais sorti يا اما je serai sorti. مثلا الا قلت لك انايا sortir à l'école هنا غنقول je suis sorti يعني غنستعمل je serai sorti. اما الا قلت لك sortir la poubelle يعني غنخرج حاشاكم الزبل الوغ انا ما غنقول je serai sorti غنقول j'aurais sorti. rendre تصرف بوكسيليير افوا وغادي نقول j'aurais rendu. داكوغ. الوغ هنايا ماشي بالضروره هانتوما راه ماشي انا درت لكم مثال غير j'aurais راه غنقولوا j'aurais voulu tu aurais voulu il aurait voulu. نتوما كملوا صافي. الوغ جيسبر انكم تكونوا شويه فهمتوا شنو طريقه الكونديسيونيل باسي. ان شاء الله غادي نشوفوا حصه اخرى غندير لكم درس ديال لو بلو كو بارفي. شفنا لامبارفي دابا لو بلو كو بارفي تا هو بنفس الطريقه ساهل بزاف.